بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان والسماء